السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نعود إن شاء الله لتحليل مدرسة العملاق الشيخ محمود محمد رمضان. نسمع كده. من الأول كنت تقرا مجود. طبعا يعني عرفت وده يعني درست طبعا الموسيقى في برضه يعني عند مدرسين خصوصيين، مش ما درستش عزف ولا حاجه، بس درست انغام. هي بتقول له أنت درست الموسيقى، فبيقول لها أنا درست الموسيقى عند مدرسين خصوصيين، ولكن مش يعزف. قالت له ولكن مش هعزف، أنا مش ده نفس النظام. لما تروح تتعلم التنغيم، تتعلم عند حد، ما ينفع ان يمسكك آلة. ما ينفع ان يمسكك آلة، انك يكون ماسك آلة دي ويقول لك اعزف قال الله قال الله وقرآن على أورج ولا كان على بتاع، اقول له لا، ده مش تعليم. ده مش تعليم. انا مش هقرأ نوتة، انا مش هقرأ مش ورايا او مش هغني ورايا. فاهمني؟ فده مهم جدا برضه. بس في الاول وفي الاخر اسمك اتعلمت، لان الموهبة لوحدها ما تكفي. يعني الموهبة، يعني السيدة أم كلثوم مثلا، هي كان صوتها حلو، كانت موهوبة وعندها بتعرف تقلد أساتذتها الشيخ طه الفشني وزكريا أحمد وأبو العلا والناس دول كلهم. ومع ذلك لما بدأ يقولوها لا أنت لازم تتعلمي، عشان لما أجيب لك مقطع فلان فلان يتقال سيكا، مقطع ده يتقال جهركا، مقطع ده يتقال حجاز كار، تعرف تتعامل. ولا مش هتسد. نفترض أنت مثلا في محفل و... وقال لك الآية اللي أنت دي اقراها بالنهاوند، هتقول له طب فكرني بالنغمة بتاعتها؟ لا طبعا. لا طبعا. خد لي بال سعادتك. يعني الحمد لله يعني عندي شبه إلمام بتلون النغمي، وأقدر مثلا أطلع من نغمة أخش في نغمة أخرى. بيقولوا إن حضرتك ممتاز بالنغمة الكورد. نغمة الكورد. إيه اللي يخليك تمسك الكورد؟ الحقيقة أنا كنت دايما بأتتبع الإذاعات، أسمع إذاعة الهند والباكستان. الأنغام الهندية والباكستانية تختلف عن بيقول كلام غريب قوي. المذيعة بتقول له انت تميزت بمقام الكرد. احنا بنتكلم في ايه يا جماعة؟ لو تبص سعادتك كده هتلاقي الحوار ده بالظبط 1977 واحنا 2020. يعني قد ايه كده؟ حوالي 50 سنة، 45، نقول 45 سنة. انت بتتكلم في حاجة مقام بقاله 45 سنة بنقرأ بيه، وتلاقي الوقت واحد وهو بيقرأ مقام الكرد يقول لك ايه ده؟ انت بتقرأ بايه؟ او حتى ما يعرفش اسم مقام الكرد. طيب اللي يهمني الشاهد من ده، بتقول له انت تميزت بالنغمة. تميزت، شوف كلمة تميز. يعني وهذا هو بيت القصيد في هذه المحاضرة، انك كيف يمكن لك كقارئ تتميز عن غيرك. ما تكون نصاب او حرام تسرق انغام غيرك. خد النغمة بس شكل عليها، اترك التاتش بتاعك. طيب قال لها انا كنت بسمع لراديو اندونيسيا والهند والناس دول فعلا. يا جماعة تخشوا اسمعوا قراءات اندونيسيا وقراء اندونيسيا عالم تاني. انت كقارئ لما تفضل تقعد تسمع لي الطبلاوي والطروطي والشحات كراجل مبتدئ، انا دلوقتي بتكلم مع الناس البروفيشنال، بتكلم عن الناس اللي عايزه تجيب جديد، بتكلم عن الناس اللي عايزه تتخطف على اللي تتخطف الجو، تخطف الجو. بنتكلم الناس اللي عايزه تخش امتحان الاذاعه، ولما اللجنه تسمعها تنبهر. ده بتسميه اللي هو المبتكر اللي بيبدع جديد. وده بيتذكرني، وطبعا وارجو الا يكون هو عتاب، ولكن عتاب المحب. عتاب المحب خروف ها. ولكن عتاب للشيخ محمد الطروطي. الشيخ محمد الطروطي نسخة الأصل من أخوه عبد الفتاح الطروطي في كل حاجة. طب يا شيخ محمد حاول تاني، يعني شوف التقليد. هو أخذ أداء أخوه، وليس طبعا الصوت ده حاجة تانية. فأخذ كل حاجة، تحس إن هو الشيخ الطروطي بس بصوت تخين. طب ليه؟ طب واحد يقول لي طب أنا هعمل إيه؟ الشيخ محمد الطروطي أنا هعمل إيه؟ أو لا أتكلم عن الشيخ محمد الطروطي، ولكن بتكلم بصفة عامة. الناس اللي بيقعد يقلدوا، اللي يطلع يقلد الشيخ مصطفى إسماعيل، واللي يطلع مش عارف إيه. الشيخ مصطفى إسماعيل أصلا ما فيش منه اتنين خلاص، واللي كان بيقلده مات. الشيخ فتحي المليجي الله يرحمه. فأي واحد يجي عصر بقى العصور اللي احنا فيها دي، ده كل الشباب تسمع مثلا واحد مثلا في لجنة يقول لك الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
مالك، وشاب مصري. واحد تاني الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. واحد تالت اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها. كل الاشبال دول يعني، وفي منهم ناس كبيره بيقلدوا، تلاقي مثلا كبير وهو كده يقول لك مش متذكر. فانا عايز اقول لك ان انت بتقلد ناس. يعني الشيخ ماهر يتمنى يكون عنده حنجره مصريه. الشيخ بندر بليله الوقت لو تسمع له هتلاقي كأنه واحد بيقرأ مصري. فاهمني؟ فالتأسيس غلط. وليه بقى التأسيس غلط؟ لأن طبعا العيل لما بيتربى أبوه بيفرح إن هو بيقلد، بس التقليد ده آخرته إيه؟ النبي صلى الله عليه وسلم بيقول لك لا يكن أحدكم إماعا. أنا كراجل مثلا التقليد بيبقى لفترة معينة محدودة صغيرة، يعني تكون آخرها 18 سنة. يعني آخرها تبدأ وأنت 18 صوتك يبدأ يتظبط شوية، يبقى فيه كده تمكن شوية، أبدأ بقى إيه؟ أبدع. فكيف يتأتي لي الإبداع؟ إن أنا أسمع الآخرين، مش أسمع لقراء بلدي أو قراء الخليج. مش هجيب لك جديد. يعني إحنا مثلا في مصر النغمات معروفة ومهروسة، ولو جبت واحد يقرأ الربع بتاعه في الإذاعة ولا في محفل، هو معروف. بيبدأ بياتي، وبعد البياتي بيبدأ بياتي شوري، وبعد كده بيطلع بقى الراست، وبعد كده النهاوند والصبا والكرد. حاجات بقت مألوفة عادية. فلما تسمعه هتقول ده هو بيقلد الشيخ الشحات. هو مش بيقلد الشيخ الشحات ولا بيقلد الليسي، هو بيقلد المقامات اللي استمعت. طب احنا بقى محتاجين قارئ يجيب كده عفقة مقام حلوة. في قراء على الساحة دلوقتي ما شاء الله بيسيبوا تاتش بتاعهم، زي الشيخ طه النعماني مثلا في مقام الرص ليه تاتش كده خاص بيه، والشيخ حجاج الهنداوي نفس النظام، والشيخ هانو الحسيني نفس النظام. في قراء كتير. فاهمني؟ فبتكلم على حوار بقاله 50 سنة تميز هذا القارئ اللي هو الشيخ محمود رمضان، اللي هو ملك الكرد. بيقرأ بنغمة اللي احنا بنقرأ بيها لحد دلوقتي، لأنه كان بيسمع الأتراك والكرد وما إلى غير ذلك. حتى في زمنه يعني اجى بعده مين؟ اجى بعد الشيخ الشحات محمد انور. سمعنا له نغمة كرد؟ ما سمعناش نغمة كرد منه. ليه؟ لأن كان كل قارئ لما يقلد قارئ تاني دي بتبقى بالنسبة له بيسموها معرة أو شيم أو خزي. أنا قلد، فاهمني؟ الشيخ عبد الباسط هم مقامان بس اللي بيلعب بيهم البيات والرصد. خلاص هو راجل عارف نفسه، دي إمكانياته ودي حدوده. وأنا يعني هل مثلا إن أنا مش عارف أطور نفسي؟ لا، هو خلاص اتعرف عند الناس بالمقامين دول. بس ما ينفعش أقلد حد تاني عشان ما يقوليش أصل أنت بتقلد فلان الفلاني. نفس النظام الشيخ الشحات كان بإيده يجيب مقام كرد، وكنا نتمنى نسمع الشيخ الشحات في مقام الكرد، لكن ملوش تلاوة في مقام الكرد، ولو حد يعرف يجيب لي. تمام؟ اجى ابنه محمود بقى ذكي في الحتة دي، لأن محمود طبعا يا راجل بروفيشنال. ومش معنى بروفيشنال انت تقلده، لا، ده انت لو مبتدئ وبتقلد محمود الشحات هتتعقد في نفسك وتكره عيشتك. احنا اتكلمنا في الحاجات دي قبل كده. فمحمود الشحات اجى بيجيب الكرد، راجل عايز يجيب جديد، بيكمل مدرسة ابوه. تمام؟ فابتكر انت بقى وهات مثلا مقام زي مقام طرز نيون او طراز نيون. بيبقى عباره عن ايه؟ بيبقى احجاز وتقفل نهاوند. ده حاجه جميله قوي، بس ما سمعتوش انا قبل كده في تلاوات. تمام؟ لو اجيب لك كده مثال، او صوتي مش مستحضره دلوقتي. فالدنيا مفتوحه والمجال مفتوح، وركب مقامات زي ما انت عايز وقول زي ما انت عايز، بس ما تقلدش. كمل. تختلف عن المغام العربية، بس متقاربة، ولكن تقريبا فيها نغمة الكرد ونغمة الجركة والأنغام اللي بتبقى صعبة على الشرقي على المصريين إنهم يقولوها. صعبة ليه؟ عشان نادرة ولا؟ عشان نادرة. أنا طبعا يعني لابد أن أقول ما لي وما علي. يعني الشيخ محمود رمضان نعلق عليه ما له وما عليه. طبعا هو بيقول لك إن المقامات دي كانت صعبة. لا يوجد شيء في المقامات اسمه صعب، ولكن يوجد شيء اسمه محتاج تمرين أكتر عشان أجتهد وأجيب النغمة. ليس موضوع صعب، لا، الموضوع اللي يجيب الجهركة الذي الجهركة غير العجم. يعني هو يقصد بالجهركة حتى وقتنا هذا من الأخطاء البشعة إنك تلاقي فيديو نزل على اليوتيوب يقول لك اسمع مقام الجهركة للشيخ فلان فلان وهو مقام العجم.
فهو ما هوش فاهم ايه هو الفرق بين الجهركة وبين العجم، فالدنيا سايحة وبايظة. فانا بحاول على قد ما اقدر لما اتكلم مع حد او ادرب حد، احاول اختزل له الدنيا ماشيه ازاي واخليه على نور وعلى اقتناع تام ان ده الطريق الصح. لان انت لما تعمل حاجه وانت قاعد متشتت وما انتش عارف مستقبلها، بيبقى يحصل لك حاجه اسمها disappointed، محبط. عشان النضاره هو اصلا زي فيها عقده يعني كده، يعني يعني ما يقدرش يعني يقولها الا المتمرن قوي عليه. تمام تمام تمام، يعني هو اكد كلامي، هو قال لي ما حدش يجيبها الا ما يكون ايه، الا متمرن عليها. تمام صح، ده حاجه يعني ايه، معروفه. سماعي الى هذه الانغام، فالحمد لله وفقني الله واستطعت، قدرت ان انا يعني اتلو القران واكرر هذه الانغام اللي قلت لحضرتك عليها دي، وهي نغمه الكرد واثر الكرد. وتقريبا يعني يمكن ما حدش بيمارسها الا قليل جدا، واذا كان حد بيقولها. بالنسبه للكرد واثر الكرد، عندنا قاعده موسيقيه يا اخوانا، يعني لن استفيض فيها، ولكن زي ما قلت لك ما ينفعش اي حاجه اعديها كده. عندنا اذا اختلف درجه ركوز المقام اختلف اسمه. يعني المقام زي مثلا مقام راحة الارواح والهزام. الهزام مقام من المقامات اللي انا ببدا الركوز بتاعها او ايه، يعني الركوز اللي هي درجه الانطلاقه بتاعتي، درجه العزف او النغمه بتاعتي بتبدا من درجه المي سيكا. المي درجه اسمها المي، اللي هي باللغه الفرنسيه مي. كانت زمان الدرجه دي باللغه العربيه القديمه، الموسيقى القديمه يعني، يسموها سيكا. فلما اجي راح الهزام بيتعزف، لو هبداه من اول مي، درجه المي ده دو ري مي مي، بس راحة الارواح، بسميه الهزام. لو بدأته من درجة اللي هي الخمسة اللي هي الصول او بيسموها العراق، بيبقى ايه، راحة الارواح. اتمنى تكون الدنيا وصلت. فنفس النظام بقى الحجاز، نفس النظام. الحجاز معروف انها من المقامات اللي بتبدأ بالري، مقامات التي تركز على الري. طب لو بدأته من الدو ما بيبقاش اسمه حجاز، بيبقى اسمه حجاز كار. طب لو بدأته من الصول بيبقى اسمه ايه، شد عربان. تمام. ده حاجات دي عايزه قاعده وعايزه تفصيل، بس خليك عارف ان القاعده الموسيقيه عشان لما تيجي تسمع مثلا مقام زي مثلا الشق افزه، او مثلا اللهم صل على رسول الله، فرح افزه. فرح افزه ده احد فروع النهاوند. ولكن لما بعزفهم بدرجه قليله بيبقى اسمه للصول القرار فرح افزه. طب الدرجه اللي هي العاديه اللي هي الدو اسمه نهاوند. وصلت؟ توهتكم، عارف توهتكم. نكمل بقى، نسمع موبايل يعل. قليل جدا، ولا كان حد بيقولها يبقى بيقول منها حاجه بسيطه جدا ويرجع تاني يعني على نغمه اخرى. انما انا بكون يعني ممكن ان انا اتمادى فيها مثلا وقت طويل. هو تميز انه ممكن يقعد في تلاوه كده. يعني انت اكتب النهارده كده بعد ما تخلص الحلقه مقام الكرد للشيخ محمود رمضان، وخصوصا إنا نطم هتلاقيها موجودة على صوت الصيام بقى، وانت عارف بقى. تعرف الأذان اللي هو سجل في الإذاعة اللي كل القراء الوقت بيقلدوه، بداية من الشيخ ناصر عبد الناصر حرك. كان الشيخ الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. هو ده بتاع الشيخ محمود رمضان، مقام ايه الكرد. طبعا كان مدخل فيه البياتي. هي نادرة في الاثنين، الا ان برضه في الغناء عشان الالات الموسيقيه اللي بتصاحب المطرب، فاستطاعته ان هو يمكن. انا متعرض لاي وقت ان الفيديو ينقطع، عشان لو لقيت الفيديو قفل
هكمل في اللي بعديه. ممكن يأديها جنب العزف اللي بيعزفوه الموسيقيين جنب منه، فبتكون النغمة من السلطنة في دماغه، يعني يقدر يقولها. إنما القارئ ما كانش بقى هو متمرن عليها ما يستطيعش يقولها. نغمة أنت غير متمرن عليها، وموضوع غير متمرن عليها ليس إنك تسمعه وخلاص. ما إحنا بنسمع كتير، إحنا في اليوم بنسمع كذا كذا، اللي بيبيع كذا واللي بيبيع كذا، بس فين اللي يثبت الدماغ؟ فين التكنيكس اللي أنا أسمع صح وأردد صح والتقط، اعمل بيك اب للنغمه. وهذا ما يسمى بعلم المحاكاه والعلم التلقين، يكون في مدرب بيقول النغمه وانت بترددها وراه، والمدرب لازم يبقى فيه 3 حاجات، انك تقولها من الدرجه اللي المدرب بيقولها مثلا الحمد لله رب العالمين، لازم تجيبها صح الدرجه اللي هي ولازم الايقاع اللي هي السرعه لازم تاخد بالك منها. والنوع الثالث النغمة نفسها، يبقى إيقاع، سرعة وبطء، الدرجة نفسها دو ري مي فا، رقم 3 الإيقاع. فلازم انت تنضبط في الحاجات. فهو بقول لك التمرين والممارسة، هو كان تعلم أصلا، أنت بتتكلم في 1970، يعني الحاجات دي كلها موجودة ومهروسة. يطلع واحد بقى نغمات وبدعة أنا هختم بقى عشان نكمل في البتاع التاني. أحد الخلايجة اتصل عليا، شاب كده جميل، وقال لي انا عايز اتعلم المقامات لكن والدي لو عرف. قلت له ايه يا عم، احنا فين احنا يا عم؟ يعني ايه والدك لو عرف؟ وانا بعلمك الرقص، بعلمك الطبل. فالتفكير ده هيروح امتى؟ الناس دي بتفكر ازاي؟ حياكم الله يا اخوانا. قبل ما اختم والله يعني ادعوا لي يا شباب، والله يا شباب تعبان والله تدعوا لي بالصحة بالعافية، وربنا يوسع علي وعليكم. كل عام وانتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.